كرهتش تعطيوني le contact ولا انستغرام ولا النمرة ديال العائلة ديال ديك البنيته اللي توفات مسكينه suite à une opération. قلت لكم ما كرهتش le contact ديالها، لحقاش apparemment elle était en couple، مجوجه بواحد السيد وعندهم شي وليد. داك الوليد انا هو اللي مهم عندي من هادشي كامل، علاش باغا النمره. et puisque هي توفات، الله يرحمها ويوسع عليها، في هذا النهار ما عرفتش شكون qui c'est qui gère ses comptes، واش les comptes ديالها هي ولا واش son compte à elle toute seule، واش ما عرفتش شكون اللي مكلف بداكشي. Du coup il me faut le numéro، الناس اللي كيعرفوهم، لكن الا كتعرفوا شي واحد تيعرفوهم ولا شي حاجه، النمرة ديال sa maman. ماشي، excusez-moi، je rectifie، ماشي le compte انستغرام، ماشي، بغيت النمرة ديال la maman ديال ديك البنيته، الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار. الا عرفتوا النمرة ديال ماماها ولا كتعرفوا شي واحد عنده النمرة ديالها ولا هذا، contactez-moi s'il vous plaît sur انستغرام. البنيته سميتها سلمى، راه كانت دارت شي opération، واش دارت la sleeve ولا ما عرفت شنو دارت. المهم مسكينه ديك البنيته توفات il y a quelques jours je pense. المهم انا ماما عاودت لي هادشي و عندها واحد الوليد عنده 3 ans. عافاكم عطوني النمرة ديال.